يلا حيهم، الله يمسيكم بالخير جميع، والله يبارك فيكم، وشكرا لكم على كلامكم الطيب وعلى مشاعركم الطيبة، وجعلني عند حسن ظني. يا عيال قاعد امر في فترة ما قد مرت علي في حياتي، صارت معي في ابو ظبي يا عيال. ارقد ساعتين واقوم، واجلس 4 ساعات، وارقد ساعتين واقوم، وارقد ساعتين واقوم. والله العظيم ما قد مر علي الشيء ذا في حياتي، ما ادري ليه. لكن والله صحيت من النوم طالع، ما رقدت الا والله بعد المغرب، يمكن ساعتين لتويتر منزلين والعالم. فالله يبارك فيكم جميعا. والله ان في ناس فرحوا كانهم مكان بهاج لكم، والله ما ادري وش اقول، لكن لو القلوب شفافة والله تشوفون غلاكم. يمسيكم بالخير جميعا. مرحبا ابو عبد الله. مرحبا ابو محمد، شلون؟ والله بخير. عساك طيب؟ توني طيب، ولو اني فاقد شوية من الصبح ما واجه. يا رب يطول عمرك. عقبالك ان شاء الله يا ابو عبد الله. الربع ذولا متزوجين. قريب ان شاء الله، امورهم مصلحة. قريب قريب. انا حبيت المكان. إيه؟ باذن الله زواجي الثالث بخليهم. الثالث. لان زواجي الاول بيكون في لندن. الاول تم، الثاني وين؟ في لندن. الزلمة هذا قدامك ان شاء الله. امين وياك يا حبيبي. سلطان وش اشرح المكان هذا ولا عصريتكم في البيت؟ لا والله عصرية في البيت. طيب انا جايب لك بحر وجايب لك فندق 7 نجوم ودباب وكافيهات ومطاعم. ها؟ جبت لي المكان من يجيب لي الاشخاص. شوف يا ابو محمد، مالك قصة البدوي المبطل يقول البدو لمر لا جو ديرة الحضرة عجلين طرقية وتسن الملاية تمنى. حتى وانت مبسوط فاسعد الاماكن، اخذت لك يوم ما عاد الا بيتك وديرتك. اشهد بالله اني في ديرة طال عمرك ما فيها بقاله، لكن عصريتها والله ثم والله ثم والله انا اطيب من ذا المكان اللي تشوفونه. والله العظيم انا لا جا العصر وانا ماني في الديرة اني اشتحن واضيق. مع حبي للديره ذي خص احبها، لكن ديرتك مربى الصبا قتال. طيب اسمعي احنا بنروح للسوق جاليريا مول. جاليريا مول okay. Finish. Okay. انت وقفي تودينا المطار. I wait for you there. اي تنتظرنا ساعة. ممكن 1 hour. سوي wait wait half hour بعدين go airport. Where are you from sister? اثيوبيا. اثيوبيا. ونعم. What's your name? بسكت. بسكت. Yeah بسكت. بسكت. Yes. ونعم يا بسكت ونعم. بس Nice to meet you بسكت. Nice to meet you too sir. بهاج الاكلبي Saudi Arabia. You're from Saudi? Yes. Yeah. Yes بسكت yes. الله يبارك فيك. سواقتكم بسكت تقول هذا ال famous، ال famous عانوه ذا، هذا famous. هذا اول horn، car horn، هذا fans. ابو بن شعبول. انا الرجال كنا نستبل الهرج معاه. لا انا الوحيد اللي اعرف انجليزي معكم. تقول ذولا لا يضربون بوري ويصورون، اقول ذولا جمهور. اول واحد مسوي معه. Inside in the door he make horn. ايوه اللي ضرب horn. Sorry I don't know. ما شاء الله. ما شاء الله. استاذ انت شوف شلون متقلط. الهميلي. هذا name. هذا name. العمالنا عند البلثيوبية. Your name? والله مزيانه في البيت. وعمالنا عند البلثيوبية. تعرف اللي لا قلت ليتك تعطي عمرك راتب بس. لا قلت البل كذا تقولون صح؟ Yeah. هذا فيديو. What did he say? الحركة ذي الهميلي تقول تبى فطور يقول هذا fans. شوفي بوري. Okay. اي هذا fans. وش اسمه؟ وش اسمه؟ ما شاء الله. Horn. هرنا. Yeah. ابن شعبون، سقط الرجال، سقط الرجال. وذا غير خربان معي من Ah, good. شعبون. Sister، no مشكلة سويت capture تصوير. Video? No problem. It's okay. No problem. Why are they laughing? حلو والله، ارعب وين رجال ارعب. ولد الرجال، وين الرجال؟ ولد لا تزعل ولد. Okay, cut. سواق تاكسي، تاكسي يودينا المطار. خلوكم ناس. تاكسي، تاكسي، شو فيها؟ تاكسي. خلوكم مدينة هنيدي. تاكسي، امزح. ولد، sister، sister، وقفي. لك كذا sister، stop stop، هذا جوال. Sister، no capture، no capture. Okay. انت sister. ارعب يا مجتيد، عين العين. يا رجال. No more video. Sister، ولد لا تصورني معه.